السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حبينا نعملكم فلافل بدال الكباب، كل يوم كباب هيك بالجو الطبيعة كمان. بلشنا هلا احلى فلافل، عملناها على الطريقة الحمصية، تكرموا. شو هالمال؟ حلو هذا المال يا خيو، شوفوا ما شاء الله، قرب قرب شوفوا هالجمال. فلافل على الطبيعة. هلا كمان رح نعمل سندويشات بقية، اول عملناهم من دون بندورة، انه في عندنا شب ما بيحب البندورة، لهيك عملناهم من دون بندورة. قلنا خلينا نتضامن معه، نحطهم كلهم بدون بندورة. هلا ها حبتين ثلاثة مثل ما بدكم، نعنع ما تكتروا، حبتين ثلاثة ها. ثلاثة. هلا نعمل لها هيك ها. هلا احلى طرطور وين بدنا بنحطوه؟ ها فوق الفلافل، دائما نحط الطرطور فوق الفلافل، تطلع اطيب وانجح ان شاء الله. وهلا صاروا جاهزين ها على الاكل ها، صحتين وهنا. وهي هلا هيك احلى سندويش فلافل بالعالم. شكرا. صحتين وهنا.